السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انت عامل ايه؟ انا كويس وانت ان شاء الله كمان كويس. في الفيديو ده انا هكلمك عن حاجة بسيطة جدا. انت دلوقتي واحد عايز يعرف معلومة، تمام؟ معلومة عادية جدا، واخد بالك؟ وهو مش عارف يحصل على المعلومة دي ازاي. المعلومة دي مهمة. طيب الشخص ده يسمع لمين؟ هل هيسمعني انا؟ اكيد طبعا يسمع. هيسمع لاي حد تاني على اليوتيوب؟ هل هيسمع لخبير؟ هل هيسمع لشيخ؟ هل هيسمع لطبيب؟ ولا هيسمع لمجرب؟ الشغل بقى اللي هو بتاع اسال مجرب، ولا تنسى الطبيب، ولا تسال طبيب، ايا كان يعني. فهو هيسال مين في دول كلهم، وهياخد براي مين في الاخر، وليه؟ دلوقتي انا عايز اقولك ان انا قلتها في فيديو قبل كده وهقولها لك تاني، ان محدش يا جدعان بيوصل للحقيقه الكامله. انت كلك على بعضك، قيمتك كلها او قيمتك الفيه كلها بتتمثل ان انت بتحمل شويه معتقدات. المعتقدات دي جايبها منين بقى؟ جايبها من تربيتك، جايبها من واحد متاثر بيه، جايبها من قدوتك، جايبها من دينك، جايبها من اي حته. فانت عباره عن شويه معتقدات. لو هننسى يعني الجانب البيولوجي والفيزيائي، فانا بتكلم عن ذهنك. قيمتك كلها عباره عن شويه الافكار اللي انت بتحملها. يعني ايه شويه الافكار اللي انت بتحملها؟ يعني في حاجات انت بتمتنع عنها رغم ان هي تقدر تعملها عادي. انت مثلا ما بتحبش تتنمر على حد، هل في حاجه منعك؟ هل انت دلوقتي لو تنمرت على حد يعمل لك حاجه؟ مفيش حاجه تعمل لك حاجه. انت اللي مانع نفسك، انت اللي حاطط الحدود. حاطط الحدود دي ليه؟ عشان التنمر بيأذي الناس، وانت مثلا بتقول مش هقبل على حد ما لا اقبله على نفسي. فده فكر، ده معتقد. الفكر ده بقى فيه زيه كتير قوي في دماغك، واي تصرف بتعمله بتبقى بناء على شويه الافكار اللي انت شايلها. فانت عندك مرجعيه في دماغك. خلينا نتفق ان زي ما قلنا محدش بيحصل على الحقيقه، وانما الناس كلها بتسعى، واللي بيسعى اكتر هو اللي بيبقى قريب من الحقيقه اكتر. الحقيقه اللي هي ايه؟ اللي هي يعني المعرفه المطلقه. المعرفه طبعا محدش بيوصل للمعرفه المطلقه. فاحنا نرجع للسؤال بتاعنا. انت دلوقتي عايز تحصل على معلومه، لازم تبقى فاهم المعلومه اللي انت هتحصل عليها دي مش نهايه المطاف ابدا. ليه بقى؟ ان انت ممكن تكتشف مثلا بعد ما تعرف المعلومه دي ان انت ما كنتش محتاج المعلومه دي. ممكن تكتشف ان المعلومه دي مش كفايه، فتعوز تعرف اكتر. دايما في حاجات احنا ما نعرفهاش، ده اذا كان اللي ما نعرفوش اكتر من اللي نعرفه. يعني زيك في اغلب الحاجات دايما الحاجات اللي ما نعرفهاش بتبقى اكتر بكتير من اللي نعرفه. انت فهمت ان كل واحد شايل معتقده الخاص، اللي احتمال يكون الغلط فيه اكتر من الصح، واحتمال يكون الصح فيه اكتر من الغلط. فانت دلوقتي بعد ما عرفت ان انت مستحيل توصل للحقيقه كلها والحاجه الكامله، فيبقى هدفك ايه؟ انك تبقى اقرب واحد للحقيقه. انت فاهم؟ يعني على الاقل لو محدش هيعرف يحصل المعرفه الكامله كلها، يبقى انت اقرب واحد ليها. هو ده بقى ده ساعتها وجه المقارنه اللي بيفرق شخص عن شخص، وخبير عن مش خبير، وعالم عن مش عالم. هو بس قريب من الحقيقه اكتر. انت لازم تبقى مدرك تمام الادراك ان اي واحد هتساله لازم يضيف عليه نطفه. فاهم؟ عارف انت الراجل اللي بيعمل كده؟ لازم يضيف عليه شويه بهارات من افكاره ومعتقداته الخاصه اللي ممكن ما تبقاش ليها علاقه بالموضوع. يعني مثلا لو قريت كتاب سيكولوجيه الجماهير، هتلاقيه محشي افكار الحاديه، رغم ان هي احيانا ما بيبقاش ليها علاقه بالمحتوى العلمي قوي، بس حتى احيانا لا اراديا الكاتب بيضفي شويه من السمه بتاعته، هو سمه شخصيه منه. هو شخص مش عارف بقى هو ديانته ايه، بس هو غالبا ملحد، ملوش ديانه. فده هيبان في اسلوبه وهيبان في كتاباته. فلازم تبقى انت عندك فلتر بيفرز الحاجه دي عن الحاجه دي، تعرف تختار المحتوى العلمي الصح، لان في الاول وفي الاخر انت محتاج المحتوى العلمي اللي معاه. نقطة تانية بقى ليها علاقة برضه بالنقطة دي، في حديث بيقول ايه؟ من خلط قوما 40 يوما صار منهم. بمعنى ان انت مش كل مرة هتعمل فلترة للكلام اللي انت عايزه وهتطلع من غير ما تتأثر. انا عايز اقولك ان تكرار اي فكرة حتى لو انت رافضها ومش طايقها وايه ده وازاي اعمل كده، تكرارها يخليك تقبلها، مش هيخليك تعملها، بس هيخليك حتى لما تشوفها ما تاخدش اكشن اجريسيف زي الاول، ما تاخدش رد فعل عنيف زي الاول. ليه؟ لان الفكره بقت بتقع كتير على سمعك، فخلاص انت قبلتها. ما تقعدش انت تغمس نفسك في مجتمع الملحدين وتقول اصل انا بفلتر، واصل انا مش عمري ما. في يوم من الايام هيستفزوا تفكيرك. انت فاهم؟ هي كده. فلازم تبقى برضه مدرك ان انت بتتاثر بالمجتمع، ودي طبيعه بشريه. انت بتتاثر بالمجتمع اللي حواليك، مفيش حد ما بيتاثرش باللي حواليك. انت بتاثر وبتتاثر. خلاص انت دلوقتي رصيت شويه ناس قدامك وانت عارف ان هم مفيش حد فيهم معاه المعلومه الكامله، وان هم كلهم عندهم معتقداتهم وعندهم ارائهم اللي ممكن تظهر في الكلام اللي هيقولوه. دلوقتي انا عايز انقي بقى احسن واحد فيهم.
انا ايه ازاي؟ تمام، خلينا استشير لك بقصه. مثلا البخاري كاتب صحيح البخاري اللي هو اللي لم فيه الاحاديث، كان الاحاديث بتاعته بيختارها بدقه متناهيه، وكان لازم الشخص اللي بينقل عنه الحديث يكون يتصف بالصدق والأمان، ولازم يقول له الحديث ده نقله عن مين، واللي نقله عنه نقله عن مين، واللي نقله عنه نقله عن مين، واللي نقله عنه نقله عن مين، لحد ما يوصل لصحابي هو عارفه وعارف اسمه. معايير قاسية جدا. افرض الحديث ما استفاش المعايير، ما يحطوش في صحيح البخاري، وده اللي خلاه من اقوى الكتب في الحديث، ان لم يكن اقواها على الاطلاق اصلا. معايير صارمة جدا. كذلك بقى انت دلوقتي عشان تحصل على معلومة كويسة لازم تمشي على نهج البخاري. كل ما كانت معاييرك اشد واقوى، كل ما كنت انت اقرب للحقيقة اكتر واكتر، ووضعت مجال الشك بعيد. انك تتخلى عن الريسك كله وحش، وانك تريسك خالص تبني حاجات مالهاش علاقة ببعض ده برضه وحش. هفهمك ازاي. انت عايز زي ما قلت لك قدامك كذا واحد وعايز تقارن ما بينهم عشان تختار، هتحط معاييرك الخاصه. انا بالنسبه لي انا هقول لك على معاييري الشخصيه، طبعا كل واحد ليه حريه اختيار المعايير. انا معاييري مثلا لازم الشخص ده يكون عنده اي اثبات، يعرف بجد في الحاجه في المجال ده. يعني مثلا عشان اعرف اعمل السيت اب ده اضطريت ان انا اخش على النت بقى وعلى الكلام ده عشان اشوف ازاي اظبط الاضاءه، وازاي احط الاضاءه في زاويه معينه واخليها سوفت، والمايك والكلام والحاجات. طب انا سمعت من مين بقى عشان اخد الحاجات دي؟ سمعت من واحد كان معاه شهادة معينة، شهادة معتمدة، فده نوعا ما معاه اثبات ان هو قريب للمعلومة اللي انا عايزها. الشخص ده معاه شهادة، وكمان عرفت معلومة ان هو ليه ما يقارب مثلا 6 سنين في المجال ده. ادعى وادعى يعني، ده انا اروح له بالثلث. ليه؟ الراجل ده معاه اثبات ومعاه خبرة، فدي برضه من المعايير. الخبره بتقلل من استقبالك للمعلومه. يعني انت لو في واحد ما عندوش خبره قوي في المجال واعتماده اكاديمي، لا، لازم تستوفي شويه شك، لان الواقع غير الحياه الاكاديميه. لازم يكون كلامه خالي تماما من المغالطات المنطقيه. وانا عملت فيديو اسمه فيديو المغالطات المنطقيه، الفيديو اللي قبل ده غالبا، يعني بشرح لك فيه اشهر المغالطات المنطقيه اللي ممكن حد يوقعك فيها. ايه المغالطات المنطقيه؟ المغالطات المنطقيه دي بيبقى واحد بيحاول يدس السم في العسل، يحاول يقنعك بكلام بناء على حاجات غير منطقيه. يعني هو عايز يقنعك بحاجه وبيحط لك زي تركايه كده، فانت يبان لك ان الكلام ظاهريا منطقي وكويس ومرسل ومبني، بس هو ابدا مش مبني خالص ولا وفي ثغرات. وكونك عارف المغالطات المنطقيه دي ده هيخليك اقوى، لان انت هتقدر ترصد الثغرات وتقدر تهد الكلام الغلط، وبناء عليه تقدر بعد كده تختار الكلام الصح. بقى بتستشف من كده ايه؟ ان مرحله بحثك عن الحقيقه ومرحله بحثك عن المعلومه، انت مش بتختار الصح، انت بتستبعد الغلط. هي دي كلمة، هي دي الحكاية كلها. انت بتقعد تستبعد الحاجات كلها. حتى في صحيح البخاري هو ده اللي كان بيعمله، هو كان بيسمع من كل الناس ويستبعد كل المشكوك فيه، فيتبقى له الصح. الصح ده اللي هو ايه؟ اللي بيستوفي المعايير القاسية اللي هو حاططها. طبعا كونه حط معايير قاسية جدا، ده سلوك مبرر، لان ده دين، فما ينفع، ما فيهوش مجال للنقاش ومجال للخطأ. لازم تبقى نسبة الخطأ فيه قليلة جدا. ممكن تعمل ريسك شوية وتستقبل حاجات تحتمل ان هي خطأ، لان هي زي ما قلت لك تحتمل، فهي ممكن تكون صح. فلازم تحط في اعتبارك شوية الحاجات الزيادة دي، او ممكن تكون مش كاملة، فاهم كده يعني. لكن هتحط معايير قاسية، فانت كده يعني عاوز اقولك هتتجاهل حاجات كتيرة قوي، انت فاهم؟ هتتجاهل معلومات كتيرة قوي عشان بس في احتمال ان هي غلط وهي ممكن تكون صح. نرجع للرصة اللي احنا كنا رصينها. فلازم الاول انا اتكلم مع كل واحد في اللي انا حطيتهم دول، هشوف هل ده في كلام وفي مغالطات منطقيه بيحاول يقنعني بحاجه. في واحد تاني معتقداته وافكاره مسيطره على محتواه العلمي، ما بيديش محتواه العلمي نقي. هو ده بقى اللي بجد دس السم في العسل. لو ما عرفتش تنقيه استبعده احسن. نسيت اقول لك، طب افرض ما فيش اشخاص، هما مش اشخاص، انت مثلا بتعمل سيرش على النت، لازم تتجنب مغالطه منطقيه مشهوره قوي، وهي الاحتكام او الانحياز للشعبيه. يعني انت لقيت حد كاتب معلومه ما، والمعلومه دي عليها تفاعل كبير قوي، فانت تصدق المعلومه دي عشان هي عليها تفاعل. طب فكر معايا كده، هل المعلومه دي صح عشان في ناس كتير شايفاها صح؟ يعني الناس هي اللي بتحدد الصح من الغلط؟ يعني لو الناس دي كلها مره واحده شافتها غلط، هل كده المعلومه دي بقت غلط؟
طبعا كلام غير منطقي خالص. الصح يا جدعان هيفضل صح حتى لو اختلف معاه 2000 واحد. الصح هيفضل صح والغلط هيفضل غلط. طبعا ممكن واحد يجي يقول لي طب وانت ازاي عرفت ان هو غلط خالص وازاي عرفت ان هو صح خالص، ما بان كده كده محدش بيوصل للمعلومه الكامله وللحقيقه الكامله. هقول لك في حاجات مش محتاجه، يعني في حاجات ايه الناس كلها قريبه من حقيقتها. شفت واحد في الشارع وقتلته، هتقعد بقى تقول لا اصل من وجهه نظري ده كان صح واصل من وجهه ده انت قتلت واحد خلاص غلط يا اسطى. تمام. في حالات معينه في حالات معينه ان الشخص ده قتل واحد اوريدي فانت بتنتقم، هكذا يعني. اسوأ حاجه في البحث عن الحقيقه ان مفيش حاجه ملموسه. فاهم؟ مفيش حاجه، مفيش كده واحد زائد واحد يساوي اتنين، مفيش الكلام ده. للاسف الدنيا دي لازم تفهم ان هي الرمادي فيها اكبر بكتير من الاسود والابيض. يعني لو في ابيض اهو في اسود اهو قد كده، الرمادي بقى قد كده، اكبر حاجه فيهم كله. فلازم عشان تبقى زي ما قلت لك تضمن ان انت هتبقى قريب من الحقيقه تمشي على نهج البخاري رضي الله عنه. لازم تحط معايير تفلتر لك الحاجات. بس تذكر دائما ان اسبرين ستظل هي مساحتك المفتوحه لتعبر فيها عن رايك بكل حريه. السلام عليكم.